Welcome to حرب. نحن ناطرينها، نحن بننبسط اصلا. ناطرها على البحر، بس على البحر بقى بحط القنينة البيروت اول المازة وبنطر الحرب. كيفكم؟ ابو حرب لب النداء. من وين جاي؟ النبطية. تجي عصور؟ كل احد. ليه؟ بحب ننبسط نحن، نحن شعب بحب البسط. ما عم بيقولوا هلا في حرب وفي خباط جلسة ثلاث. Welcome to حرب. نحن ناطرينها، نحن بننبسط اصلا. ناطرها على البحر، بس على البحر بقى بحط القنينة البيروت اول المازة وبنطر الحرب. اخر همنا ما بنسأل. بتحب تعيش؟ نحن بنحب العيش، رغم انه نحن مع السلام، بس نحن ما بنخاف الحرب، لانه خربت وعمرت. نحن عشنا وما حدا بيعيش مثلنا. نحن اهل الجنوب ما حدا بيعيش مثلنا، وصدق ورحنا لبرا وتبهدلنا، بس مثل اهل الجنوب ما حدا بيعرف يعيش. من الاخر بحكي.